أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر لست عليهم بمسيطر إلا فيعذبه الله العذاب الأكبر أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف
لست عليهم بمسيطر إلا سيعذبه الله العذاب الأكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له لم يلد ولم يولد ولم يكن له
لم يلد ولم يولد ولم يكن